الاماراتي الرائده في مجال تكنولوجيا المعلومات والاتصالات والنظم الامنيه، اتفاقيه تعاون مشترك مع كل من شركه بوش للانظمه الامنيه وشركه سبيكتاتور لتقنيات الفيديو، وذلك في مجال تقديم خدمات المراقبه بالكاميرات وانظمه الانذار الذكيه كخدمه مؤجره. يعني تقدم الاتفاقية الخدمة للمستهلكين لأول مرة في دولة الإمارات عبر بناء تكامل الأنظمة بين منتجات شركة بوش وسبكتاتور وتوظيف تكنولوجيا في نظام يتميز بالمرونة من حيث الكلفة ودمج وربط مكونات النظام المرتبط بشكل أساسي بنظام دائرة مراقبة عبر الكاميرات والبرمجيات للتعرف على المخاطر بشكل ذكي، وذلك لتلبية احتياجات الشبكة الواسعة من العملاء في الدولة محليا وإقليميا وطرح خيارات متعددة تغطي مختلف الاحتياجات.